عمري 7 سنين كنت في فريق اتحاد سطيف، انا في عمري 7 سنين. ومن بعد اسمها école، كنا في école. ومن بعد كي وصلت l'âge تاعي، يعني وليت minime، جيت l'Entente، يعني l'Entente ملي كنت minime وانا في وفاق سطيف. مع العلمة ماركيت، العلمة في ال seniors ماركيت. عندك des propositions بعد تقنية الحراش ولا؟ كاين بزاف، كانوا فيك ضربة في الوقت هذاك، JSK، USMA، CRB، كانوا يعني كل يعيطوا لي، كل يوم يعيطوا لي. وكانت الحراش يعني خممت بها، وكانوا صحابي يقولوا لي USMA، تعرف الوقت هذاك USMA، CRB، انا قلت لهم نروح للحراش. صح، تعرف انا هذاك العام ما نكذبش عليك، شغل حسيت روحي تحقرت في سطيف، فاهم؟ ورحت للحراش، ثم جا الماتش هذاك l'occasion تاعي باش نبين برك بلي فهمت بلي اني كنت محقور ومنا، ولعبت يعني عطيت واش عندي باش نبين للغاشي هنا بلي راهي ثم راني قادر نلعب في سطيف. كان عندي عرض ودزوا لي حتى التريكو تاعهم، دوكو عندي في الدار، l'entraîneur هو اللي دز لي ال tricot. Mais كان عندي manager شويه موسوس، هذيك تاع تلتش في هذا الوقت هذاك. حنا كنا déjà رحنا stage مع l'Entente ولا حنا stage في المول، déjà صاروا لي مشاكل مع l'entraîneur هذاك سيمون. بعد تعرف انا كنت شويه مانيش bien هناك، انا فما في تين هو جاني contact هذا تاع سيمون، décidé ت انا مقلق هكذا، قلت نروح. رحت نشوف عليك تولي تشوف. عادي. Fair-play. عادي. انا l'équipe déjà دخلت، راح يلعبوا demi-finale، ونلعبوا في الحراش وسطاد كل صفق عليا، فاهم؟ لازم ترد. déjà لازم تقدر واش عندنا، فاهم؟ انا هذيك هي الحاجه، واش حبوني ندير لهم؟ Logique. Mais من بعد انا والله jamais خفت، وعندي زوج شهود، كاين رشيد رجال وكاين عبد الحكيم صراف. باش مازلنا ما رحناش، رايحين stage، وانا كنت نسال شويه دراهم وهذاك مسكوني ولا كنت محتاج وهذاك. ومن بعد نشوف كانوا مديمارين، قلت لهم انا ما تسكونيش ما نروحش، كانوا نهضروا، قلت لهم ما تسكونيش ما نروحش معاكم stage. جاوني للدار وذاك وزنوا في الطوموبيل، كان contents زعما، كانوا شويه نحسبهم صواب، لكن بعد تعرف مع سرار الهضره تعرف بعدين نهضروا وكذا وحكم خايف ومنا ولا. قلت له شوف، قلت له جيبوا entraîneur مليح وجيبوا لنا attaquant مليح، قلت له سنا نديروا surprise ال championnat بيناتنا. انا والله هذاك العام كان معايا joueur، ما نذكروش، معايا joueur كيما انا رحت هضرت مع ال président وكلش، وعطاني، شوف عطاني واش عطاني الافريقي في عام، انا سميت امين، هو عطاني في عام واش عطاني الافريقي. قلت له خويا انا ما نقدرش نخسر ولايه، نخسر بلادي على جال صوالح، فاهم؟